الزلمة ابوه ميت، لا تطلعي فيني مشان ما اضحك لانه عيب. اهلا وسهلا، تفضلوا. العمر إلك إن شاء الله، الله يرحمه يا رب. الله يرحمه يا رب ويجعل مثواه الجنة. تعيشوا يا رب. إيه، بس إنه ما كان لازم تحط صورة أبوك إنه أقل شي يعني؟ لا لا، صورة ابوي وراكي. لك عيب، شو هاد؟ يربي صورة أبوه وراكي. تبيع عائلتك مقابل $1,000,000. إذا مش موافق حط كل شيء، بس إذا موافق لا تحط ولا شيء.